السلام عليكم. انزلاق غضروف الرقبة مشكلة بتبدأ تحسسك بألم كبير في رقبتك، الألم بيزيد معاك علشان تحس بتنميل ووجع في كتفك، بيزيد لدراعك وأحيانا بيزيد لإيديك. انزلاق غضروف الرقبة من المشاكل المشهورة جدا عند كتير من الناس. هنتكلم إن شاء الله النهاردة عن الأعراض والأسباب والعلاج وإمتى بلجأ للعملية، وأهم حاجة أفضل 9 تمارين تقدر تعملهم بإذن الله في البيت علشان يقللوا لك من الألم بشكل كبير جدا. معاك دكتور أحمد الشامي، دكتور علاج طبيعي. ولو أنت أول مرة تشوفنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس علشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. مبدئيا بالنسبه للاعراض لازم اخد بالي هنا ان العمود الفقري نفسه او ان السبع فقرات العنقيه كل فقره منهم بتبدا تغذي منطقه معينه، سواء بتغذي منطقه جلد فتبدا تحس باحساس او تغذي عضلات معينه، فعلى حسب الفقره اللي مضغوط عليها، الفقره الثالثه، الفقره الرابعه، الفقره الخامسه، ايا كان الفقره اللي مضغوط عليها تبدا تحس بتنميل في منطقه معينه. قلت لك ممكن يبدا بالكتف، يزيد للدراع، يزيد للايد، دي نقطه. ممكن الموضوع يزيد كمان لتنميل برضو مع الألم، يزيد أكتر إنك تحس بضعف في العضلات، فممكن تحس بضعف في عضلات إيدك، ممكن تحس بضعف في عضلات كتفك نتيجة الضغط بتاع الغضروف بتاع الرقبة ده. بالإضافة إنه ممكن الألم أو التنميل أو الضعف ده بيزيد أكتر أو بتحس بلسعة زيادة مع العطس أو الكحة. تمام، دي الاعراض اللي انا ممكن اشوفها. وفي معلومه هنا مهمه لازم تاخد بالك منها، ان ممكن يكون عندك انزلاق غضروفي او ممكن يكون عندك ديسك ولكن بدون اعراض خالص وما يسببلكش مشكله طول حياتك وتعيش وتموت بيه من غير ما تعرف، ولكن ممكن مثلا يعني تحس بمشكله في رقبتك فتبدا تعمل اشعه فتلاقي غضروف في الرقبه بتاعتك. ممكن ما يكونش هو سبب المشكله، ركز في النقطة دي، ان غضروف الرقبة ممكن يكون موجود ولكن بدون اعراض، فمش شرط ان عشان في غضروف يظهر الاعراض. وده دور العلاج الطبيعي في النقطة دي، انه بيحاول يقلل الضغط، بيحاول يقلل المشكلة اللي بتضغط على العصب ده، فبالتبعية بيلغي لك الالم خالص. فدور العلاج الطبيعي هنا انه بيحاول يوسع المسافة ما بين العمود الفقري او ما بين العظم وما بين العصب او ما بين الحبل الشوكي، وبالتبعية مش هتحس باعراض. فدي فكرة العلاج الطبيعي، دي فكرة الجراحة انه بيحاول يشيل جزء من العظم اللي بيضغط على الحبل الشوكي. هقول لك امتى كده بتلجأ للجراحه، واقول لك افضل تمارين عشان تقلل لك من الموضوع ده بشكل كبير. طيب بالنسبه للاسباب، اشهر الاسباب اللي بنشوفها في الموضوع ده هو تقدم العمر، لان مع تقدم العمر بيبدا الديسك او بيبدا الاطار اللي محاوط للديسك بيفقد مرونته وبيبقى يابس وصلب شويه، وبالتالي ممكن يتكسر بسهوله، او ممكن انت مثلا اتخبطت خبطه لا قدر الله، حادثه مثلا، او بتقعد فترات كتير غلط، او بتقف فترات كتير، ايا كان دي مش مشاكل. ولكن لو عندك مشاكل تانية زي زياده وزن او ممكن تعمل لك مشاكل. طيب جميل، دي الاسباب، ان هو ضعف او عمر، تقدم عمر يعني. طيب ايه الريسك فاكتور او الحاجات اللي وجودها لوحظ انه بيزود؟ اشهر حاجه التدخين، فالمدخنين ظهر معاهم الموضوع ده، لان التدخين بيقلل ان الديسك ده او بيقلل الجزء اللي في رقبتك ان الاكسجين يوصل له، فلما الاكسجين يكون قليل انه يوصل له بيبقى سهل اكتر انه يتقطع وبيحصل لك فيه هيرنيشن ديسك او ان الديسك يبدا يخرج من مكانه. طيب حلو، ايه بقى العلاج وازاي احمي نفسي وايه افضل تمارين اقدر اعملها؟ مبدئيا بيبدا معاك دكتور البشري بالادويه، بتاخد مسكنات الم، باسط للعضلات، واحيانا بيتم حقن كورتيزون لتخفيف الالم. طيب جميل، ايه افضل 9 تمارين اقدر اعملهم؟ التمرين الاول هو عباره عن ايزومتريك كونتراكشن، كنا اتكلمنا عنه قبل كده، ولكن هو عباره عن انك بتعمل الحركه او بتعمل اكتيفيشن للعضله ولكن بدون حركه. وهنا هنشتغل على تمرينين ورا بعض. التمرين الاولاني عباره عن انك بتخلي رقبتك تميل للجنب ده او انها تميل للجنب الثاني، فده تمرين. او التمرين الثاني ان هي رقبتك بتلف للجنب ده او تلف للجنب ده، ولكن احنا هنا مش عاوزين حركه، احنا عاوزين نعمل الحركه ولكن واحنا راسنا ثابته. طيب ازاي؟ هنبدا بالتمرين الاولاني وهو عباره عن انك بتجيب راسك للحته دي، بتبدأ تحط ايديك في الاتجاه ده وتزق وتثبت وتقعد 30 ثانية. طيب جميل، انا مش هقعد ال 30 ثانية كلهم، انت بتعمل الموضوع ده 30 ثانية من 3 ل 5 مرات. عملت على الجنب ده بتبدأ تعمل على الجنب التاني وتزق. طيب بتستخدم قوتك كلها؟ لا، انت بتستخدم 30% 40% من قوتك، وممكن تزودها ل 50% كمان من قوتك. طيب تمام، ده التمرين الاول. بالنسبه للتمرين الثاني هو الروتيشن بقى، ان هو اللفه نفسها. انا كنت الاول بعمل كده، لا انا عاوز راسي تلف كده، فبتبدا تحط ايدك من قدام وتلف وتزق وتثبت، نفس الكلام
لمده 30 ثانيه. لقيت الموضوع سهل، قدرت اعمله بكل سهوله. ادي نص قوتك او 20% 30%، ابدا قوي لحد ما توصل ل 50% من قوتك. عملت الجنب ده، تعمل الجنب الثاني، بتثبت في الوضع 30 ثانيه، بتعمل الموضوع ده من 3 ل 5 مرات. التمرين الثالث وهو التشين ان اكسرسايز، وهو عباره عن انك بتحط صباعك عند دقنك هنا في الاتجاه ده، وتبدا ترجع راسك لورا وتقرب، ترجع راسك لورا وتقرب، ترجع راسك لورا وتقرب. تعمل الموضوع ده كام عده؟ 12 عده. عرفنا نعمله 12، خلاص بنبدا بقى نعمل الموضوع ده من 3 ل 5 مرات في اليوم. وعندك مشكله انا ما بعرفش اعد مثلا، فبتبدا تثبت، ترجع وتثبت، تثبت من 5 ل 10 15 ثانيه وترجع. بس بتعمل الموضوع ده 3 مرات، فيا اما عدات يا اما بترجع وتثبت. التمرين الرابع هو عباره عن انك بتعمل استطاله لعضله الترابيزيوس او العضله دي. هو زي ما قلت لك قبل كده، بتقعد على ايديك، بتمسك في الكرسي جنبك، بتحط ايدك ورا ظهرك ايا كان، وبتبدا. انا مسكت بايدي اليمين، يبقى انا هعمل استطاله للجزء ده. بتعمل راسك في الاتجاه ده وتشد. ولازم تاخد بالك هنا من نقطه، انه ما دام استطاله يبقى هتقعد 30 ثانيه. بتعمل الموضوع ده من 3 ل 5 مرات في اليوم. ده بالنسبه لتمرين الاستطاله الاول. التمرين الثاني للاستطاله هو عباره عن، كنا اتكلمنا عنه قبل كده، للليفيتر سكابيولا. انا هعمل مثلا الجزء اليمين، كده كده احنا بنشتغل على الجزئين، فخلينا نشتغل على الجزء اليمين. بتحط ايدك اليمين على راسك او على كتفك كده من ورا بالشكل ده، وبراسك تبص لركبتك العكسيه. انا شغال يمين يبقى هبص لركبتي الشمال، وبتبص لها لتحت وتشد. طيب جميل. بعمل الموضوع قد ايه؟ 30 ثانيه من 3 ل 5 مرات في اليوم. بالنسبه للتمرين اللي بعده كنا اتكلمنا عنه قبل كده، وانك بتعمل سكويز للسكابيولا بتاعتك، او انك بتضم عظمه لوح الكتف هنا وهنا على بعض. ازاي؟ عباره عن انك مش بنعمل ايدينا لورا زي ما اتكلمنا قبل كده، ايديك ثابته عاد اهو، وبتبدا ترجع لورا بالشكل ده وتزق. ولازم تاخد بالك، انت مش بتعمل كده كده، انت بتشغل عضلات تانية. لا، انا عاوز كتفك ينزل لتحت، كتفك نزل، وتضغط لورا وتثبت، بحيث تحس بشد ما بين عظمتين لوح الكتف بينهم وبين بعض، كأن لو حد حط ايديه بينهم هيبدأ يضغط عليها. وبرضه في نفس الوقت مش عايزك تعمل كده، مش عايزك جامد وخلاص، لا، انا عايزك ترجع بالراحة وتثبت. تعمل الموضوع ده قد ايه؟ من 3 ل 5 مرات، وبتثبت في المرة 30 ثانية. بالنسبه للتمرينين الجايين هم اشبه ببعض شويه. فاكر تمرين القطه اللي كلمتك عنه قبل كده؟ هو زيه بالظبط، ولكن هتعمل وهتتنقل من وضع لوضع. وضع انك بتعمل سنمه جمل مثلا بالشكل ده، وراسك تضم لتحت. خد بالك من الوضع ده وبتثبت فيه، بتثبت فيه من 10 15 ثانيه، وبعدين بعد ما تخلصه بتدخل على اللي بعده على طول، كانك بتعمل قرش او قوس كده في الظهر، وبتثبت من 15 ل 20 ثانيه او من 10 ل 15 ثانيه. بتعمل مره كده ومنها لده، وبتثبت في الوضع ده 15 وفي الوضع ده 15، يعني 30 ثانيه، نص دقيقه. وبتعمل الموضوع ده كله من 3 ل 5 مرات في اليوم. دي التمارين اللي انا اقدر اعملها وسهله جدا في البيت، وان شاء الله اقدر اعملها بكل سهوله. طيب امتى بقى بلجأ للجراحه؟ مبدئيا لازم تاخد بالك ان عدد قليل جدا هو اللي بيحتاج للجراحه. مش كل الناس بتحتاج جراحه في حالات الغضروف. العلاج الطبيعي بيكون له دور مهم جدا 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 لتقليل الاعراض ولاختفائها كمان لمده كبيره. طيب امتى بقى بلجأ للجراحه؟ لو عندي الم شديد بقى وما بيختفيش نهائيا، في الم في ظهري ومش قادر وما بيروحش، ظهري او رقبتي، يعني ايا كان الغضروف فين فيهم. دي نقطه. تاني مشكله، الموضوع زاد لانك بدأت مش عارف تسيطر على الحمام، المثانه بتاعتك مش عارف تسيطر عليها، والدروب فوت اللي اتكلمنا عنه قبل كده، ان رجليك بدات تقع لتحت. ثالث واهم نقطه، ودي نقطه قلناها كتير برضو، ان هو الفيل تو كونسرفتيف تريتمنت، انك عملت علاج طبيعي لمده طويله جدا وبرضو مفيش تحسن، ساعتها لازم بتلجأ للجراحه. الجراحه مش الحل الاول، ولكنها حل من ضمن حلول العلاج. نهاية لو وصلت لحد هنا، ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. ما تنساش تتابعنا على انستجرام، تويتر، فيسبوك، بنحاول نرد في اسرع وقت باذن الله، لان عدد الكومنتات بقى كبير شويتين، مش قادرين نرد بس على الكل باذن الله. هنحاول باذن الله نظبط الدنيا شويه. بس كده، سلام عليكم.